دائما في الحصة تاع واشي رقم 14 ومع الضيف تاعنا يحيى بن عبد الله. ودروك كيما قلت لكم c'est la culture، c'est، سمحوا لي، الركن واش la culture. وفاد فيكس غادي يبدا بالجزء الاول اللي هو طرح الاسئله، و tout de suite tout de suite tout de suite راني باغي نسمع السؤال الاول ليحيى بن عبد الله. OK، انا غادي في هذا الكسمو je me suis basé sur les infos اللي عندي على يحيى. يحيى وفات في البورتري ما قلتش بزاف صوالح، mais غادي نسي petit à petit نصرفهم في هذا اللي كيسموه. donc سؤال رقم 1، puisque انت fan تاع يوسفه، d'accord، donc واش هو le pays d'origine تاع يوسفه؟ Est-ce que c'est le Congo ولا le Sénégal؟ كونغو، سينيغال. كونغو، yeah زعما fan، ما زعقش نتايا. ماشي fan fan تال تماك، بصح نتبعه بزاف parce que عنده des textes شابين. Il a fait même, ça fait longtemps, je pense 2-3 ans, une chanson complètement en congolais ولا en patois congolais, c'est-à-dire باللهجة تاع الكونغو. D'accord. Très bien. Donc إجابة صحيحة من يحيى. السؤال الثاني، تفضل. السؤال الثاني، donc هنا غادي ندخلوا في le vrai ou faux، قول لي vrai ولا faux. Est-ce que vrai ou faux، le rappeur français Kery James، اللي معروف Kery James، لعب في une pièce de théâtre؟ Vrai. Vrai، انا vrai. Exactement. Yeah، donc واه Kery James ثاني عندها علاقة كبيرة مع ال théâtre داير. مع ال théâtre ومع ومع السينما ثاني. مع السينما، و surtout هاد la mode اللي راهي dernièrement en France، c'est l'éloquence، c'est الالقاء. D'ailleurs la pièce اللي لعب فيها donc سموها À vif، c'est l'histoire تاع deux avocats pardon، واحد كل واحد ي défend des causes ennemies. الاول كان يقول est-ce que الدولة elle est coupable على la situation تاع les banlieues، والزوج يقول وياكد باللي c'est المواطنين هما les responsables على la situation تاعهم. وهذه la pièce لعبت في جونفي 2010. هذا c'est un film هذا تاع؟ Non، c'est un livre. Oui، d'accord. Et c'est une pièce de théâtre. Parce que انا تفرجتها على télé. C'est Banlieusards، انت اكثر على Banlieusards. Non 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 non، هذه تاع l'éloquence. فاتت في Netflix aussi. D'accord، كوني شايف حاجة كيما هكا تاع un gars banlieue و une fille. Voilà. مسابقة تاع القاء. Kery James، même في les clips تاعه كي تشوفهم تحس باللي Y a du théâtre. Y a du théâtre. نيشان نيشان، واه واه، c'est quelqu'un qui est très sensible à l'art. Donc رانا اجابتين صحيحتين، والسؤال الثالث tout de suite. السؤال الثالث، donc هنا غادي نروحوا للميريكان، OK. الميريكان، روح. OK، غادي شوية نسي نصعب لك، بصح بانت لي ماشي حاجه. Voilà، لا كاين واحد la série خرجت على le groupe المعروف Wu-Tang. La série سموها Wu-Tang American Saga. شكون ال rappeur اللي لعب الدور تاع Method Man؟ Est-ce que c'est Locksmith، est-ce que c'est Method Man هو بداته اللي لعب، ولا est-ce que c'est Dave East؟ Locksmith، Dave East ولا Method Man himself في la série تاع Wu-Tang؟ ها. ماشي Method Man. OK. صح، نقلعوه من الليستا. باقي لك Dave East ولا Locksmith. Locksmith، قال Dave East. Exact. اوه، هذه جبتها تشامبا هذه شويه، هذه هي 3-3، اجابه صحيحه. شادي بادي. شادي بادي، تسلكك des fois خطرات. Bon، ماشي شايفها la série هذه. Même انا ما تفرجتهاش، mais قال لك c'est une très bonne série. C'est une très bonne série، و la saison 2 ils l'ont annoncé، normalement dans pas longtemps تخرج. Allez، السيد راه 100%، 3-3. يحيى، سؤال رقم 4. السؤال رقم 4، OK، donc هنا غادي نطرح لك سؤال شوية وين داخلين فيه حنايا. D'accord، donc من بين هاد الاسماء اللي غادي نعطيهم لك، واحد فيهم عاون le groupe Tox باش يديروا concert. شكون هما؟ Est-ce que c'est شاب خالد؟ Est-ce que c'est حمراوي حبيب شوقي؟ Est-ce que c'est محمديه بدري؟ Est-ce que c'est DJ نسيم ولا بلاحه بن زيان؟ شوف تشوف كاع هادو. محمد يا بدري. Yes. محمد يا بدري، oui. Oui، محمد يا بدري، شكرا. محمد يا بدري en 2000، je me rappelle plus. En 2014 ولا 2015؟ لا لا، قبل 2011، 2012. C'était parce que كان خاص يكون عندك soit une association coopérative، وهو اللي عاوني بزاف باش ندير la coopérative La Base Prod، ورا لي كاع les astuces وكيفاش دير الكواعط وكاع. Donc جرى معايا، وهو بلا ما كنت ندير في الكواعط على Base Prod عطاني les papiers، le statut تاع الجمعية تاعها اللي يسموها تاج. دراجة تاج. تاج تاج، voilà تاج. و c'est grâce à ça qu'on a fait un concert en 2011، en 2000. Exactement. Je pense même avant. محمد يا بدري c'est un grand fan تاع Tox. Oui. يسمع Tox بزاف. Tout à fait، tout à fait، نيشان نيشان. Voilà، بغيت انا vraiment à travers cette question. نوجه message باللي ما تحصيش المعاونه من تجيك. Il suffit de travailler et que les artistes vraiment s'entraident. Il y a vraiment هاد la volonté de s'entraider. هاد الحاجه اللي راهي ناقصنا بزاف في le milieu artistique, c'est que تجي تشوف تلقى باللي l'artiste ماشي يعاونك، يكسرك. واه. Artiste كيفك كيفاه يكسرك بلا ما عنده حتى فايده. ما عنده حتى فايده، غير مش ما يخليكش دير. مش ما يخليكش دير. لازم تحبوا، حنا des artistes. Bien sûr. ماشي On est une force, on est. Voilà, on est une force. حنا خدمتنا humaine beaucoup plus. Exactement. ماشي زعما حنا ما راناش نخدموا على فايده كبيره. الفايده c'est le nom تاع l'artiste هذاك، c'est la trace اللي يخليها من موراه. تجي تشوف شي حاجه من artiste في الجزائر depuis existات الجزائر، mais c'est قلال اللي خلاو la trace تاعهم، parce que علاه؟ كانوا sincères، كانوا يبغوا الناس، كانوا Mais c'est ça l'artiste en fait. يبغوا خدمتهم. En fait, le titre d'artiste en général, c'est من هذاك البنادم le créateur يفوت ويخلي بصمه في كاش حاجه نسموه artiste, d'accord? Donc c'est ça. دروك راهي فنان راهي تنقال على كاع الناس وعلى tout et n'importe quoi, mais voilà, donc ton message, il a été, je pense qu'il est passé. Exactement. Et merci pour ce message. الله يعطيكم الصحة على هذا الحب يا الشبيبة، ونفوتوا السؤال الأخير تاع الجزء الأول de واش la culture، تفضل. Voilà, donc هنا تاني غادي نهضروا على rappeur تبغيه بزاف. Donc vrai ou faux, le rappeur فلان اللي تبغيه انت وتبغي les textes تاعه فات في Skyrock مع يوسفا en live? Est-ce que فلان فات مع ما شفتهاش، شفت فات مع Soolking واقيل. OK, donc vrai ou faux? Faux, je pense. Yes. Faux, yeah. 5/5 à l'aise. زعما السيد ماشي زعما يقول روحها rappeur، ماشي داير روحها rappeur, mais voilà, 5/5 في ال quiz تاع فاضل فاس من الجزء الاول من واش la culture. الله يعطيك الصحه. Est-ce que عندك اضافه قبل ما نفوتوا الجزء الثاني؟ نكمل l'info, c'est vrai, donc c'est faux. فات مع Soolking et la vidéo, elle est dispo sur YouTube. Le titre, pardon, سموه مشات ليام، و le dernier titre تاع فلان اللي خرج le 24 septembre سموه Normal, c'est un Normal, oui, très bon titre avec un beau clip. Un beau clip super, très stylé. Merci, الله يعطيك الصحة يحيى. نفوتوا tout de suite الجزء الثاني تاع واش la culture، وغادي نطلبوا منك tout de suite شارك تسمع، partager معنا شارك تسمع هاد الايامات، قادر قبل ما تجي، قادر البارح، قادر اليوم الصباح. هاد الايامات راني beaucoup plus nostalgique. ايا غادي في التليفون تاعه غادي يقول لنا directement شا راه يسمع يحيى بن عبد الله. راني نسمع Eminem, Stan. Stan, d'accord, دير Stan. مع دير Stan. السيد عنده في التليفون واجد، طلقاه direct زعما، طلقاه زعما باش تقول يكذب ولا شاك سمعت. Comment? Mockingbird, Eminem ثاني. D'accord, راك مع Eminem, OK. C'est pas La Fouine مع The Game. Yes, oh, c'est vrai, le titre دار titre مع The Game, c'est vrai, نسيتها هذه كاع. L'artiste Abandonné. Abandonné. و Les crayons de couleur. D'accord, toujours, oui. Chris Brown, Lil Wayne. كلشي, voilà, دعوه vraiment مختلفه, voilà. MBS انا طويري. صحيت، تصفيق على MBS. Eminem. Toujours. واه. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Donc voilà la playlist. نبيلة مع الغزال فاطمة حاجة. Ah oui, نبغي هاد ال titre، نموت عليه، نموت على هذا le titre. Bon, غادي نضحكك، راغب علامة مغرم يا ليل. كاينة. كاينة، حكمناها live. Maroon 5. كاين كل شيء. Donc كيما تقدروا تلاحظوا، يحيى بن عبد الله الضيف تاعنا اليوم يسمع كل شيء، Eminem, rap américain, rap français، شويه شرقي، شويه مغربي، كاين كل شيء. Donc voilà, c'est un artiste vraiment complet. Donc voilà, باش تكتشفوا اكثر يحيى، هذا هما الاذواق الموسيقيه تاع هاد الايامات بركه، تاع هاد الايامات. غدوه ما تحسيش كاع غادي يسمعها. من ذاك نبرونشي شويه hardcore شويه. Hardcore زعما hard rock ولا؟ نسمع روك. نسمع, voilà. Hardcore شو ولا في الراب؟ الراب كي نبغي نسمع بزاف Notorious. Notorious Big, B.I.G. Et. بزاف يجو contre بصح انا يعجبني خير من توباك. انا راني معاك راني معاك راني معاك راني معاك راني معاك parce que techniquement بزاف fort. واو هادو اذواق mais voilà انا تاني partager l'avis تاعك. يعجبني le timbre تاع la voix. انا متقرب plus لل style تاع بيغي que تاع توباك، même الا توباك اسطوره اسمح لي ما كاش كيما توباك، mais bon voilà بيغي quand même عندي préférence لبيغي واه نيشان. Donc justement رانا نهضروا على les artistes وعطيتني l'occasion باش تهضر لنا على les 5 artistes rap تاعك اللي هم top 5 تاعك تاع les artistes rap. لو كان نقول لك اعطيني خمس اسماء، que ce soit des groupes ولا des rappeurs ولا rappeuses، شنو هما الخمسة بلا ترتيب بلا والو؟ اعطيني خمسة تاع الاسماء. Bon نوتوريوس. نوتوريوس هاي هذا داخل في الليستا assuré d'office. Bon ماشي من راني معاكم ولا توكس. ايوا توكس ça fait plaisir. حنا نعرضوا الناس اللي يبغوا توكس. والله انيس والله العظيم ماني نقول لك وصلت خونت الالبوم تاع فيكس. عاود نرجعوا الحصة البداية تاع الحصة الا ما تعرفوش. والله العظيم وكنت ندير الغناء تاع توكس باش نكتب، باش نتعلم شغل نكتب، نشوف مالك كيفاش يغني، كيفاش يكتب، كيفاش يريمي، كيفاش شغل كنت ن essayer ن imiter مالك باش زعما نحط باش نطلع في ال niveau تاعي تاع الكتابة. Donc c'est beau الله يبارك. شي جميل راني نهضر كيما هكا هذا ما كان. شي جميل très bien. رقم 3 زيد. سنايبر. سنايبر groupe سنايبر تونيزيانو بلاكو et l'autre j'ai oublié comment il s'appelle. Ouais, toujours نسيت اسمه. Ils sont trois هما. D'accord, donc Biggie, Tox, Sniper. Sniper. باقي لك زوج. واه يا ربي بالتي يعجبني بزاف. بالتي tunisien. واه بالتي حبيبنا من تونس. و في هادو تاع دروك جدد كاين كاغيس راه يعجبني. كاغيس d'accord voilà 5. Donc عندنا deux rappeurs français. Bon كاغيس ما كنتش نسمعه بزاف كاع، عندي صاحبي يسمعه بزاف. D'accord دخلها لك في راسك. كان يريح معايا وليت نسمعه في ال début كنت نقول باللي tiens انا new school وكاع ماشي بزاف branché، بصح كي وليت نشوف les clips تاعه وكيفاش يخدم وكاع عرفت ال personnage كثر. Bosseur بزاف يخدم السيد نيشان عندها réputation تاع واحد يخدم بزاف. بصح انا la question que je veux poser c'est que في ال top 5 est-ce que نتا كاريس تعداه باللي vraiment c'est parmi les meilleurs rappeurs rap de toutes les générations confondues كيما سيتيت بو نوتوريوس. Donc غادي نعاودو نبدلو. Donc صح بيجي ما نهضروش عليه ça y est légendaire. صح توكس ça nous fait plaisir merci. صح سنايبر. صح سنايبر pour moi c'est l'un des groupes اللي زعما ماركاوني ونعدهم parmi les groupes les meilleurs groupes في le monde. Parce que عندهم راب بزاف انفلونساوك بزاف. Donc عندنا بالتي من بعد. بالتي صح D'accord. اذا خير هي صعيبة التالي toujours يجي صعيب. صح واحد le rappeur bon ما نعرفش عليه بزاف l'histoire تاعه ولا mais سمعت له تيرمينولوجي. سمعت له انا احب هذا الشيء تيرمينولوجي voilà تعجبني voilà صاي تقدوا طفوا السلام عليكم تهلاو الحصة كملت voilà راه قال تيرمينولوجي. كي نسمعه parce que كي يكون مدبرس بزاف ولا كي يكون سيد شي ستف سيدي ستف يحكي لك social كتاتبي واه تيرمينولوجي. انا j'adore انا فرحت كي قلت تيرمينولوجي. صاي قدوا ال top 5 تاعك هذا هو. انا شوف انا ن imposer لك top 5 تاعك. نعاود نكرر كاع les واشيس. يحيى بن عبد الله top 5 تاعه c'est بيغي نوتوريوس بيغ، c'est le groupe Sniper français, c'est Balti le rappeur tunisien, j'ai oublié aussi TOX merci, le groupe Tox ضربوا طلع في كانوا groupe de rap algérien مليح ثاني. وكملنا ب le rappeur je sais pas de quelle ville il est des États-Unis mais américain Terminology très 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 bon rappeur qui est très productif. الله يعطيك الصحة يحيى c'était très intéressant باش نعرفوا الأذواق الموسيقية تاعك في الراب، وراك ثاني بارطاجيت معنا شاركت تسمع en ce moment، وثاني راه جاوب على الاسئلة 5 اجابات صحيحه على 5. الله يعطيك الصحة يحيى راك ال top صاحبي. ودروك غادي نفوتو tout de suite الركن الموالي اللي هو à part ça jingle.